إذا مزجت الأرز مع الماء ستحصلين على بشرة مشدودة يكافح الشيخوخة. ستبدين أصغر من عمرك الحقيقي ب20 سنة. إنه يحفز الكولاجين ويجعلك تبدين في عمر الشباب. يكافح الشيخوخة. إنه يعمل كالبوتوكس. الأرز هو سر جمال بشرة اليابانيات والكوريات والآسيويات. ينعم التجاعيد، يشد البشرة، يفتح البشرة، يمسح التجاعيد ويرمم خلايا الوجه. يكافح الخطوط الدقيقة والبقع الداكنة. نحتاج إلى الأرز. الأرز له فوائد رائعة للبشرة. يزيل البقع الصبغية، كما أنه يفتح البشرة، يزيل التجاعيد ويشد الوجه. ضعي كوب من الأرز في قدر الطبخ. أضيفي إليها 3 أكواب من الماء. طبعا نظفي الأرز قبل استعماله. ثم اطبخي المزيج على نار هادئة. سوف تتحصلين على هذا المزيج في مصفاة. قومي بتصفيته. سننتقل الآن إلى مرحلة القناع. أي في وعاء الأرز. ملعقة كبيرة من الدقيق الأبيض. أضيفي إليها محلول الأرز المغلى بكميات متواصلة. اخلطي جيدا. حتى تتحصلي على كريم. بعد ذلك أضيفي زيت اللوز الحلو أو زيت الجوجوبا أو زيت الأرغان أو زيت الخروع أو زيت الأفوكادو أو زيت جوز الهند. اختاري الزيت المناسبة لنوع بشرتك. ملعقة كبيرة. امزجي المكونات جيدا. ثم طبقي القناع على الوجه والرقبة. اتركيه يجف تماما مدة 15 دقيقة أو 30 دقيقة. بعد ذلك أغسلي البشرة بالماء الفاتر. ثم أعيدي غسل الوجه بالماء البارد ورشي بخاخ التونر على الوجه. ثم رطبي البشرة بالكريم الخاص بك أو زيت اللوز الحلو أو زيت الأطفال أو الكريم الموالي. طبقي القناع 3 مرات في الأسبوع. إليك طريقة تحضير الكريم المرطب. زيت جوز الهند، أضيفي إليها ماء الورد أو ماء الزهر. ثم أضيفي زيت اللوز الحلو. أضيفي الفازلين أو يمكنك استبداله بجل الألوفيرا. ملعقة كبيرة. أمزجي المكونات جيدا
في حمام مائي ساخن بنفس طريقتي في الفيديو. بعد ذلك طبقي الكريم على الوجه كمرطب. ضعيه في الثلاجة، إنه صالح للاستعمال لمدة شهر. طبقيه كل ليلة لترطيب البشرة. إنها وصفة رائعة تجعل الوجه مشدود وصافي ويلمع مثل بشرة اليابانيات والكوريات والآسيويات. إنه شد طبيعي للبشرة.